شباب، ما طول الجو بارد والدنيا مطر، تدرون هسه مال شنو؟ مال شنو؟ اي مودي، سولفلنا. هسه مال اندومي حار وفوق، لا لا، الاندومي صار قديم. شباب، شنو رايكم لو نشارك ونجيب حلويات؟ شو تقولون؟ بالنسبة لي انا حديقة وما عندي فلوس، اذا تردون انت ويا شاركوا وانا اجي اكل وياكم. اي تدلل، ليش لا؟ شنو رايك مودي؟ اي، مو احنا زواجه، ندفع وياكل براسنا. حشاكم، وانا اخوكم، شنو الحكي؟ انت اخويا بالاسم، بس اما بالفلوس لا اعرفك ولا تعرفني. هسه تشاركون لو لا؟ ترى جوعان. انا هم جوعان. حسين، دايني فلوس وخلني نشارك. لا، انا ما داينك لان انت ما ترجع الفلوس. حسين، عوف رسول، لان كلش ما راح نحصل من يمه. اعطينا 5000 وانا منه 5000 ونروح نجيب لنا كرتونة شيبس. لك ايه، خوش فكرة. اي مودي، ما طول كرتونة خل اكل وياكم لان هن هواي. شوفوا يا ولد، اللي يدفع فلوس ياكل، اللي ما يدفع فلوس ما ياكل. جيب فلوسك. تدلل. ايه، خمسة خمسة خمسة. وانت رسول ما تدفع؟ والله لو عندي فلوس اشتريها اني وما اخليكم تدفعون فلوس. لك رسول، جاي تمثل علينا؟ شنو الكلاوات؟ عوفه، شنو يريد يقنعني؟ انا رايح اجيب الكرتونة، ماشي؟ على هذاك رسول، ما راح تاكل ويانا. خل تيجي الكرتونة ويصير خير. وكان اجيب الكرتونة، هاي مرة شيء مختلف، جيب الشامية مثل ما اتفقنا. حسين، الدافع فلوس ياكل والما دافع ما ياكل. شوف، الكرتونة فيها 40 كيس، 20 ب 20، ماشي؟ ماكو اي اختلاف. يا الله. الله، كلش حلو. ايه، هو هذا. ايش بيه هذا؟ ايش بيه يعني؟ شوي زايد حرارته، قوم سوي له كمادات. ايش بيه يعني؟ هاي شامية ام الفلوس. مو الفلوس؟ يعني انت مشتري فلوس ويطلع لك فيه فلوس، هاي شلون صايرة؟ ايش عبالك لعد؟ صدق تحكي مودي؟ يعني راح ترجع لي فلوسي؟ لك بابا، هذا المول اي واحد يطوه، بس لان انا يعرفوني اعطوني اياه. لا تعيدها مرة ثانية. يلا خلينا نتقاسم، بس قبل كل شيء، ايش يطلع بالشامية فلوس؟ الي الزم هذا واحد.